السياسة إلى شأن اقتصادي. تيبازة لاند مشروع سياحي جزائري من المرتقب أن تنطلق أشغال بنائه في شهر سبتمبر القادم. هو مشروع سياحي يوافق المعايير والمقاييس الدولية ويضم وسائل ترفيهية الأولى من نوعها في الوطن. إكرام طباوي ومعها التفاصيل. تيبازة لاند مشروع سياحي جزائري ضخم يواكب المعايير الدولية، يمتد على مساحة 10 هكتارات في مدينة تيبازا الساحلية، ويضم سلسلة من الفنادق والشاليهات ووسائل ترفيه هي الأولى من نوعها بالجزائر. حوالي 9 milliards de dinars le coût تاعو، 1200 خدام. وال projet هذا يعني فيه delphinarium، c'est pour les dauphins، c'est un loisir، فيه مارينا، فيه les villas pour tous les types، pour les couples، pour les jeunes، pour فيه deux trois hôtels، grands hôtels. هو ثمرة سنوات من التخطيط والدراسة لصاحب المشروع الذي استعان بالخبرات الوطنية والأجنبية. تيبازا لاند parmi les c'est un fruit تاع le groupe عبورة. الدولة ساهمت، عطاتنا ال terrain، عاونتنا في ال terrain. درنا ال projet، une étude، حوالي عامين، 2 ans de formation. C'est les Coréens plus les Espagnols اللي داروا لنا l'étude بالمشاركة مع مكتب دراسات جزائرية تاعنا. واليوم حطينا déposé نا ال permis، on a l'autorisation باش نبداو ان شاء الله le terrassement، نبداو ان شاء الله في سبتمبر ان شاء الله. مركب تيبازالاند هو نموذج للمشاريع الطموحة التي تفتح آفاقا واسعة للشغل وتنهض بقطاع السياحة في الجزائر.